غادي نجي دابا الفenêtre 3D ça veut dire perspective يعني خرجت من هاد الفenêtre بالنسبه للناس اللي ما عارفينش غادي درت كنت فenêtre توب غادي ندير Alt W باش يبينوا لي 4 فيو كنسيليكسيوني هاد الفenêtre هادي وكندير Alt W واحد اخر. اذا هذا هو لو تراساج ديالي اللي عندي ديال لي مور. اش غادي ندير دابا باش يعطيني ليليفاسيون ديال لي مور؟ غادي ناخذ ان موديفيكاتور ديال اكسترود. لاحظوا معايا اكسترود حطيته هنايا كيتحط كوم ان كالك. عندي الامانت هنايا غادي نعطيها لا فالور ديال 320 320 ها هو عطاني لابيسور مزيان. نصحكم بانكم دائما في ليطاب ديال لا موديليزاسيون تاخذوا لافيشاج اون سيغمونطاسيون. غادي نشونجي لافيشاج ملي غادي نكليكي ب F4. ها لاحظوا معايا بان لي سيغمونطاسيون فاش عاوناتني هذه عاوناتني وبينات ليا لي بارتي ديال لي مور ديال لانتيريور ها هما باينين في لومبلاسمون ديالهم. سي بون. هنا شنو غادي ندير دابا؟ خاصني نسد لومبلاسمون ديال لي فونيتر ديال لي بورت. هنا بيان سور كاينين دو ميثود. كاين اللي كيجي هنا لسيغمونطاسيون دائما في اكسترود وكيزيد هاد لا فالور هادو يسي ديفيز هاد ليليفاسيون اللي عطاتني هنايا اولا هاد ليكستروزيون ديفيز سور 3. في الحقيقه نورمالمون داكشي اللي غادي نحتاجو في هاد لي بارتي هادو ولكن هنا ما تنبغيش ندير انا هاد لا ميثود لانها كتقسم ليا لي ميور كلهم واخا انا ما محتاج في كيلكو بارتي ما محتاجش هاد لي سيبديفيزيون هنا. هي شنو غادي ندير؟ غادي ندير بوطون دغون نرجعها باغ ديفو وغادي نزيد ان اوتر موديفيكاتور اللي هو الايديت بولي. ها لاحظوا معايا هو تزاد كوم ان كالك. هاد لي بارامتر اللي كيبقاو يبانوا لنا هنايا في لا زون دي بارامتر عندهم علاقه مع الموديفيكاتور اللي كنتي مسيليكسيوني. الا درتي اكسترود كنرجعوا هنا، الا درنا اليني كنرجعوا لي بارامتر ديالي. ولكن غادي نرجع انا نخدم في ايديتابل. شنو محتاج انا في هاد ايديتابل؟ محتاج الادج وغادي ناخذ شاك بارتي بوحدها. باغ اكزومبل غادي ناخذ هادي بكونترول مع هادي وغادي نديرو بيان سور كونترول باردون كونيكت. كونيكت لاحظوا معايا غادي نانوني هنا كونيكت عندي لو مو وعندي لي بارامتر. سي ميو اننا نكليكيو على لي بارامتر باش كنتحكموا كاع في لي زوبسيون اللي محتاجين. من بين لي زوبسيون اللي نحتاجو هو شحال من كونيكت بغينا. اذا بغينا جوج ممكن انني نشرح لكم شويه هادو. مثلا هنايا لومبلاسمون يمكن انني يعني ناخذ هاد لاسباس اللي كاين اونتر لي دو ايدج اللي هو باغ ديفو كيجي في السونتر. ممكن انني يا اما نقربهم يا اما نبعدهم. الا درت بوطون دروا كيرجعوا ليا بازو. وهنا لو ديكالاج ديالهم في داك يعني في لاسباس اللي انت درتي فيه كونيكت. بيان سور حنا ما محتاجينهمش دابا. غادي ندير 2. اوكي اش غادي ندير دابا؟ نفس الطريقه اللي كنت كندير قبل باش انني كنرجع لا فورم وكنعاود نعطيها لا فالور هي اللي غادي ندير ولكن في الايديت بولي. ودابا غيولي زايد عندي واحد لاكس اللي هو زد. اذا غادي نخرج غادي نكليك هنايا في لو فيد باش ناخذ غير هاد الايدج بوحده. ولاحظوا معايا دائما قلت لكم بانني ما كنكليكيش هنا تنكليكي على لاكس كنجر زد حتى تاكروشا مع هنا. لاحظوا معايا واخا انا اكروشي هنا ولكن ما وصلش. وهنا ننبهكم بانني قبيله كنت رجعت هذه رجعتها 2.5. اذا هنا خصني نرجعها 3. شنو لا ديفيرونس ما بين هاد 2 2.5 3؟ و رابيدمون غادي يبان لينا قبيله كنا كنخدموا فونيتر 2 دي سافو دير يا اما كتصلح مع هاد 2 كاريمون او 2.5. دابا بوغ لو مومون حنا كنخدموا فونيتر بيرسبكتيف سافو دير محتاجين لي 3 زاك. داكشي باش لي اوبليجي باش نرجعوا هادي 3. ولاحظوا معايا غنعاود لاكروشاج الى يتاكروشا كوريكتومون هنا. كندخل لا فالور ديالي مثلا انا داك لو ديبي ديال الفونيتر ديالي بغيتو يبدا في 90 كندخل لا فالور دو 90. سي بون سي فاسيل. يمكن ليا نرجع مثلا هنا بغيت ليليفاسيون ديال الفونيتر مثلا اللي عندي هنايا تكون في 2 متر 10 نقدر نزيدها على هاد 80 صافي غادي نكتب 1 متر 10 بلس 90 اللي لقيت قبيله هي 2 متر 10. سي بون. اش غادي ندير؟ يمكن ليا نرجع دابا سيليكسيوني هادو وندير كونيكت. سي بون. وهنا شوفوا معايا لاحظوا معايا غادي نحتاج انني هاد لاكسيون ديال الروتاسيون بالنسبه للناس اللي ما عارفيناش راه كنديروا الت بالغولات اللي كاينه في لاسوري تنحاول انني ندير روتاسيون. غير لو بروبليم دابا انني ما كنشوفش دابا داك لي كونيكت هنا. اذا هنا غادي ندير اف 3. لاحظوا معايا اف 3 ولاو كيبانوا ليا دابا لافيشاج بسيغمونطاسيون. غادي ناخذ هادي بزاد. لاحظوا معايا غادي نالينيها مع هادي. واللي عاوننا في هاد القضيه ديال الالينيومون هو هاد لي دو زاكسيون لي زيكون لي اكتيف هنايا مع سناب. نفس الطريقه غادي ناليني هادي هنا. اذا فاش عاونتني هادي لاحظوا معايا هو انني غادي ناخذ دابا بوليغون وغادي نرجع دابا بلافيشاج باف 3 باش يبين لكم لامبورطونس ديال هاد ليطاب اللي درت هنا. الوغ سيليكسيونيت هاد البوليغون اللي عندي هنا بكونترول مع هادي اللي مقابله معاها وغادي نختار بريدج. الوغ
يسد لي هاد لابارتي هادي كونترول وندير بريدج. سي بون. اذا هذه هي لا ميثود باش غادي نكملوا لي مور ديالنا كاملين. ولاحظوا معايا سي فاسيل، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. اي بور افونسي غادي نكمل هنا. اذا هذه بورت، ممكن انني ندير كونيكت نفس الطريقه ليهم كلهم دقه واحده. بوطون دغوا غادي نختار من لي بارامتر لاني محتاج دابا غير واحد. ها اوكي. وبزاد غادي نالينيهم ديريكتومون مع هنا، لان ليليفاسيون ديال البورت كتكون اليني مع الفenêtre. لا بليبار دو طون كنديروا هاد الالينيومون هنايا. حنا غادي نديروا هاد الطريقه هادي. الوغ بريدج. وغادي نكمل الطريقه نفس الطريقه غادي نكمل في الجهه الاخرى. اذا غادي ناخذ هذا مع هذا مع هذا بوطون دغوا. الوغ بالنسبه لي هذه فenêtre صافي لي غادي ندير جوج ديال ايدج. غادي ناخذ هذا بكونترول هو هذا، غادي نالينيوهم. لاحظوا معايا مع هذا ديريكتوم. غادي ناخذ دابا هذا مع هذا وغادي نالينيوهم مع هنا. سي بون. ناخذ دابا بوليغون هذا مع هذا ندير بريدج. نديرو هذا مع هذا نديرو بريدج. نعاود لا سيليكسيون ديال هاد لابارتي هادي بوطون دغوا كونيكت دابا واحد. سي بون. ونالينيوهم مع هاد لابارتي ونسد كونيكت ببريدج. نسد بريدج. اذا هذه الطريقه باش غادي نسدو هاد لي بارتي. اذا انا عندي هاد لي بورت هادو. نرجع معكم البلان باش نفيريفيو. هادو لي بورت ديال لي بالكون هنا، ولو غيس راه كلهم دي زوفيرتور من غير هادي. اذا نحاول نكمل رابيدمون. نبداو بهذه هي الاولى. ممكن اني ناخذ هذه مع هذه كونترول، هذه مع هذه بوطون دغوا كونيكت واحد بيان سور. ونالينيوهم ديريكتومون مع هاد لابارتي ديال المور. ونسد هاد لابارتي بريدج. سي بون. الوغ بالنسبه لهاد لابارتي اللي كاينين هنا كلهم يعني دي فenêtre. اذا ممكن اني نسيليكسيوني كوم سا. لاحظوا معايا كاين هاد لا ميثود. يكفي انك تقيس هاد لي ايدج اللي جايين هنا. ها هما كلهم لي سيليكسيوني. غادي ندير بوطون دغوا كونيكت. هنايا لا، هنا لا. لاحظوا معايا لانه خدا ليا هادو. سي بون. اذا بالت نانيولي هادو ونخدم غير على هادو حتى نرجع ناخد يعني الاخرين. اذا بجوج. اوكي. اذا دابا ناخد هادو بوطون دغوا كونيكت بيان سور بلي دو. وهادي مع هادي كونيكت بلي دو. يفو فيغ اتونسيون ما نديروش بريدج حتى نالينيو هنايا. وبيان سور لاحظوا معايا ممكن انني ناليني دابا ماشي بالايدج، ممكن انني ناليني بلي فيرتكس. ناخد كاع هاد لي فيرتكس اللي جايين في هاد لو نيفو هذا. وبيان سور كيما قلت لكم قبيله ممكن انني ندير كونترول وناخد كاع هاد لا زون اللي عندي هنايا. وبيان سور كناخد يعني لو ديبلاسمون من لاكس. لاحظوا معايا من زد وناليني مع هادي. سي بون. نفس الطريقه غادي ناخدها بالنسبه لي فيرتكس الاخرين. وهنايا عافاكم خصكم تردوا البال مزيان. عندك نسيليكسيوني شي فيرتكس انا ما محتاجهاش. فيغ اتونسيون باش كنكون يعني قاد لا فورم ديالي. من بعد لالينيومون كنبقاو نديرو بريدج ما بين لي سيرفاس اللي جايين مقابلين مع بعضياتهم. هنايا بريدج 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 بريدج. وهكذا كنكونو كملنا كاع لي بارتي ديال لي مور ديال الاكستيريور ديالنا. رابيدمون غنوريكم كيفاش كنخرجوا لي مور ديال الانتيريور. هنا يسيفي انك تسيليكسيوني بالبوليغون. دابا هنايا يسيفي انك دير اكسترود. ها هي كنخرجوا بلي ميور ديال الانتيريور. ونعطيو اكزومبل على هذا باش نخلي لكم انكم تكملوا لو ريست ديال لو بلان اللي هو حنا دابا. الوغ داك لو ميور اللي سيليكسيونيت هو هذا اللي جاي هنايا. الوغ من لهنا لهنا هو 2.5 وعاد 15. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي ندير اكسترود 2.50. لاحظوا معايا. وغادي ندير بلوس باش كيعاود ليا باش كيفيكسي ليا ديك 2.50 وكيعاود يعطيني
اكسترود واحده اخرى جديده، مي دابا خصها تخرج غير بلا فالور ديال ليبيسور ديال الميغ اللي هي 15. كندير اوكي. علاش درت هكذا؟ باش نعاود نسيليكسيوني هاد الجهه، لان دابا لو ميغ غادي يعاود يمشي في لو سونس كونترير اللي هو هنا. لاحظوا معايا بانه غادي يمشي حتى لهنا. بشحال غادي يمشي؟ دو 20 حتى لهنايا، نعاود نزيد 15. سي سامبل. بوطون دروا اكسترود دو 20. قلنا ندير بلوس بور لو مومون باش يفاليدي ليا ديك دو 20. ندير بلوس وحده اخرى ونشونجيها وندير 15 وندير اونتري. بيان سور ندير هنايا اوكي. تري امبورطون انني نخرج بديك 15 باش نعرف يعني لو سونس ديال داك لو ميغ. لان هذه هي الطريقه باش كنكملوا لي ميغ ديال ليكستيريور. وممكن اننا نمشيو بنفس الطريقه في هذه. اذا تلاحظوا معايا بان ليكستريزيون هنايا عاوتاني بنفس الطريقه، راه هي نفس لا فالور ديال 3.25. اذا انا مسيليكسيوني هاد لابارتي. ناكد لكم بانني كنسيليكسيوني هنا بالبوليغون. اذا بوطون دروا اكسترود دو 25 اوكي. ونشوفوا بان واش داكشي اللي كوريكت ولا لا. باردون 3.25. اذا نرجع كونترول زد. باردون نديرو كونترول زد. اذا بوطون دروا اكسترود 3.25 سي بون. لاحظوا معايا بانهم غادي يتلاقاو هنايا. اذا ديك 3.25 راح بساس حتى لهنا. ممكن انني نزيد 15 باش تولي اليني مع هادي. سي بون. بلوس بيان سور غادي ندير بلوس ونشونجي هادي وندير 15. سي بون. اذا شنو غيوقع هنا؟ غيوقع بان هادي هاهي ولات اون فاس مع هادي. مي نورمالمون هضر ميم في لو بلون. لاحظوا معايا بان هاد لابارتي عندها واحد لاباسور ان بتي بو ديفيرون على هادي. اذا هنا الا كانت هادي 25 اوكي بحال هنا بحال مدوبله دو فوا. سي با غاف. الو شنو غادي ندير؟ ديك 15 اللي خرجت هنا الاخرى غادي نحاول انني نطولها حتى تولي اليني مع هادي. هادشي اللي غادي ندير. لاحظوا معايا ممكن انني نشونجي لا فيو. غادي ندير فيو توب باش يبانوا لي لالينيومون ديالهم. اذا غادي ناخذ هادي لاحظوا معايا بايكغيك غنردها اليني مع هادي، وهادو نردها اليني مع هادي. سي بون. دابا ولا عندهم نفس لاباسور. غادي ناخذ هاد البوليغون كونترول مع هادي وندير بريدج. اذا هنا سديت هاد لابارتي اللي في البلان. هنا نورمالمون عندي مسوده، مي انا دابا بور لو مومون درت ليها هكذا ونشوفوا كيفاش ابخي نقدروا نموديفيوها. المهم هذه هي لا ميثود باش اننا نخرجوا بهاد اكسترود مع اكسترود اي انسو دو سويت. جو بونس غادي نمشي بهاد الطريقه هذه. اذا 3 15 نمشيو من هنا ب 3 15 ونخرجوا ب 15 عاوتاني. الوغ غادي نجي لهنا، غادي نسيليكسيوني هنا بوطون دروا اكسترود 3 15. غادي ندير بلوس في بلوس ونشونجي هادي وندير 15 اوكي. اوكي نرجع نفيريفي 15 ديالي. الوغ ديك 15 خصها تعاود تخرج هنا، تعاود تخرج هنا. ولاحظوا معايا هنا. الوغ نورمالمون هادي خصها تبقى اليني مع هادي. نورمالمون خصهم يجيو اليني مع بعضياتهم. الا ما جاوش اليني سافو دير نحاول انني الينيهم مانيولمون. نشد هاد لي فيرتكس. الوغ من لهنا نحاول انني نشد هادي ونالينيهم كوم سا باش يجيو لينيير. سي بون. نتاكد بان عندي هادي وهادي سيليكسيوني ونديرو بريتش بيان سور. هذه هي بريتش. بالنسبه لهاد لابورت اللي كاينه هنا نوريكم كيفاش اننا نخويوها ابخي. مي هذه هي لا ميثود باش غادي نكمل لي ميغ ديال الانتيريور بيان سور حتى هذه غتولي يعني لينيير معاهم كلهم. وفي الحقيقه هذه هي اللي غادي تعطيني لا سوليسيون ديال هاد لابارتي اللي كاينه هنايا. ممكن انني ناخذ يعني هادو كلهم ونالينيهم مع هاد لابارتي، لان كلهم غادي يجيو اليني مع هاد الجهه هادي هنايا. اذا هاد لابارتي هادي اللي اليني مع هادي باكسترود من هاد الجهه هادي. سي بون. اذا غناخد هادو اللي جايين لتحت هنا ونالينيهم مع هاد لابارتي باش يجي عندهم نفس لاباسور. وغادي ناخد هادي اون سيليكسيون كونترول مع هادي وندير بريدج
فوالا. اذا هنا كنكمل يعني لي ميغ ديال الانتيريور، وبنفس الطريقة غادي نحاول نخرج مع هادو اللي جايين. اذا من هنا لهنا 24 بلس 15. اذا هي هادي اللي عندي هنايا، بوطون دروا اكسترود 420، ندير بلس باردون 15. اذا 15 هي هادي. اذا غادي نمشيو هكذا وغادي نمشيو هكذا، ومن بعد خاصني ديك 250 نوريكم كيفاش ناخذ هاد لا فالور. دابا انا ما عرفتش هادي شحال، ولكن انا عارف هادي شحال، هي 250. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هادي لا سيرفاس اللي كاين هنا، بوطون دروا اكسترود باي فالور كيف ما كانت. اوكي. من بعد انا راه ديجا ماكتيفي سناب، غادي ناخذ هاد البوليغون غادي نالينيه مع هادي، وفي الاكس نرجع بديك لا فالور اللي عندي نوتي. اذا موان 250. اذا هنا كنكون حطيت كوريكتومون هاد لا بارتي اللي هنا واللي ما عنديش نوتي في البلان. الوغ نفس الطريقه نعاود نمشي مع هادي، غادي ندير اكسترود هنا. بون غادي نمشي حتى لهنا ونرجع ب 5. بوطون دروا اكسترود اوكي باي فالور كيف ما قلت قبيله. غادي نمشي حتى نالينيها مع هاد لو ديبي دو ميغ، ونمشي دابا في الاكس في نفس لو سونس ديال الاكس، غادي ندخل لا فالور دو 250. سي بون. الى هذه نفس الطريقه. اذا غادي نمشي هنايا، لاحظوا معايا بهاد الاكسترود اللي عندي هنايا خصنا نوليو اليني مع هذه هي 250. اذا غنمشي ب 250 مع 250، ودائما ما ننساش ديك ال 15 اللي عندي. الوغ كليان سيليكسيوني لي دو بارتي اون ميم طون، دير اكسترود. غندخل هنايا باردون، غندخل اون فالور دو 250. الوغ 250 بيان سور بلس وحده اخرى، ونشونجي هادي ونردها 15. سي بون. اذا وصلت حتى لهنا. دابا غادي نسد هاد لي بارتي مع بعضياتهم. لاحظوا معايا. الوغ دائما ملي كنبغي نسد هادو بيان سور لي دو بوليغون اون فاس مع بعضياتهم كنسدهم بالبريدج هادي. الوغ هنا نرد البال. شوفوا معايا عفاكم هنايا. هنا لا وقع لي هاد البروبليم هذا، نرجع نفيريفي شنو المشكل اللي عندي. الوغ نعاود نتاكد من لا سيليكسيون هنا، نعاود نتاكد من لا سيليكسيون هنا، وندير بريدج. الوغ سي كو لو بروبليم هنا؟ سي بون. الوغ هنا بور فيريفي هاد لو بروبليم هذا، لو بروبليم منين جاي من ان هاد لا سورفاس هادي الا رديت البال الي ديفيزي سور دو بارتي، لان عندي واحد البوان هنايا هي اللي كتليميتي ليا هاد. هنا عندي اون سول بارتي. الوغ بور ريزولف هاد لو بروبليم ممكن انني نشد هاد لا بارتي هنايا وحتى هي ندير لها كونيكت بور ديفيزي اون دو، نفس الطريقه اللي درت. اولا اون اوتر ميثود جو بونس تكون بليز انتيليجون على هادي. نرجع بكونترول زد كوم سا، غادي نشد بعدا هاد البوليغون هادي بيان سور بوليغون هي هادي. غندير بعدا اكسترود ولو مومون اللي عندي هنايا. لاحظوا معايا ها هي اوكي. وغادي نسوبريمي هاد الاتش. الوغ بوغ سوبريمي هاد لو اتش كنسيليكسيونيه، كنديرو كونترول بلس ريموف. اتونسيون ما نسوبريميوش من الكلافي، كنديرو كونترول مع ريموف. لاحظوا معايا بان كيسوبريمي لي هاد لا بارتي من هنا، وكتولي عندي اون سول بارتي بحال الاخرى. وهنا يمكن لينا دابا نديرو بريدج فاسيلمون بلا ما يكون عندي بروبليم. ها اي بوغ سوبريمي هاد لو ايدج هذا عاوتاني جاني في الوسط، ممكن نسيليكسيونيه. و بوغ سيليكسيوني داك لو ايدج اي لا كونتينياسيون ديالو يسوفي انني نديرو دوبل كليك. بنفس الطريقه نديرو كونترول ريموف. سي بون. اذا حنا حلينا هاد المشكل هذا اللي كان عندنا هنايا، ونحاولوا اننا نكملوا يعني بنفس الطريقه. وغادي ندير هنايا بريدج. سي بون. اذا بالنسبه لي لا بلوبار ديال لي ميغ اللي جايين ان انتيريور كملناهم. غيبقى لنا كيلكو ديتاي نحاول انني نوريكم كيفاش ممكن اننا نحطو هادو ملي نجيو نخدمو ديك الساعات لاميناجمون على حسب مثلا البلون اللي غادي يكون عندنا هنا، البلون اللي غادي يكون عندنا هنا. سي فاسيل في الحقيقه، ممكن اننا نشونجيو على حسب لي بورت اللي غادي يكونوا عندي هنا. اذا بور لو مومون نعاود ندير اخر فيريفيكاسيون بالنسبه
البلان ديالي. اذا عندي هاد لابارتي الوغ ناقصني واحد الميغ هنايا، لاحظوا معايا واحد بوتي ميغ اللي عندي هنايا يقدر يكون خارج بواحد 50 الوغ 50 هنايا حتى هي ديال 15 الوغ ديال 15 لاحظوا معايا ديال 15 الوغ هنا ما عنديش ديك 15 سنتيمتر. شنو غادي ندير؟ غادي ندير ايدج، ناخد هذا مع هذا وندير كونيكت بيان سور نفس الايدج. اوكي شنو غادي ندير؟ غادي نرجعو بالايكغيك يتالينيا مع هادي، وفي الايكغيك لاحظوا معايا كنرجع موان 15 وندير اونطري. دابا كيولي هذا نقدر ندير ليه اكسترود بلا فالور اللي بغيت، وانا غادي ندير 50 بور. اذا ها هو عندنا هاد البوتي ميغ اللي عندي خارج هنا. سي بون جو بونس بان عندي لا فورم كلها. هنايا هذا فيرمي هذا فيرمي وهذا ماشي فيرمي. الوغ هكذا كنكون كملت هاد لابارتي ديال لي ميغ. الوغ بون شانس اي ميرسي.